السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عما قالته رزان بشأن ارتدائها للحجاب وما تعرضت له من مواقف مختلفة في أمريكا. سنقوم بالتعليق على ما استخدمته من مصطلحات وكلمات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 71 حيث تقول رزان في السطر الثاني: أعيش في أمريكا، فأنا أتعرض للكثير من الأسئلة في الطريق أو في السوق أو في العمل أو في أي مكان. وتستخدم رزان هنا الفعل يتعرض، وعند استخدام الفعل يتعرض لأمر ما نستخدم حرف اللام بعده، فتقول تعرضت لموقف أو تعرضت لحادثة أو تعرضت لمواقف مختلفة، لحادثة، تعرضت لأمر خطير وهكذا، فتستخدم حرف اللام بعد الفعل يتعرض أو تعرض لي. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الخامس حيث تقول رزان: مرة كنت في السوق فجاءت إلي سيدة متوسطة العمر. وهذه أحد الطرق التي يمكنك أن تبدأ بها سرد قصة معينة، فتبدأ بقولك مرة أو ذات مرة أو في أحد المرات، مرة، ذات مرة، في أحد المرات. أي من هذه العبارات يمكنك أن تستخدمها إذا ما أردت أن تبدأ بحكاية قصة ما. تقول مرة خرجت من بيتي وحدث كذا وكذا، ذات مرة خرجت من بيتي وحدث كذا وكذا، أو في أحد المرات خرجت من بيتي وحدث كذا وكذا. تبدأ بأي منهما لسرد قصة ما. ننتقل بعد ذلك إلى السطر العاشر حيث تقول رزان: الصغار ليس مفروض عليهم. ونريد أن نقارن بين النفي هنا والنفي في الجملة التي تليها في السطر 11 حيث تقول رزان: فأنا أجبتها لا، غير مفروض عليهم. في السطر 10 تقول ليس مفروض عليهم، في السطر 11 تقول غير مفروض عليهم. وليس وغير يمكنك استخدام أي منهما للنفي، وخاصة إذا ما أردت أن تنفي صفة معينة. تقول هو ليس مجتهد أو هو غير مجتهد، هذا أمر ليس مقبول أو هذا أمر غير مقبول، كلاهما صحيح لاستخدام النفي. فيمكنك استخدام ليس أو غير للنفي لنفي صفة ما، كما ترى هنا ليس مفروض عليهم أو غير مفروض عليهم، كلاهما صحيح. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 14 حيث تقول رزان: وأنا أرتديه لأنني مسلمة. فلذكر السبب تستخدم رزان هنا كلمة لأن للسببية. تقول أنا أذاكر لأني مجتهد، أنا أفعل الخير لأني أحبه، وهكذا. عند ذكر السبب تقول يمكنك استخدام لأن. وفي السطر 15 تستخدم رزان كلمة أخرى لذكر السبب وهي كلمة لكي، وكنا قد أشرنا إلى هذه الكلمة من قبل وكيف نستخدمها للربط بين جملتين مختلفتين ولذكر السبب لكي تستري جسمك. فيمكنك الرجوع إلى الفيديو الذي كنا قد أشرنا إليه أو كنا قد أشرنا فيه إلى استخدام هذه الكلمة. في السطر 17 تقول رزان: هذا جميل، وهو، أو قالت السيدة لرزان: هذا جميل وهو أنا متأكدة أنه صعب في هذا الوقت. فتستخدم رزان هنا كلمة أو عبارة في هذا الوقت للإشارة إلى العصر الذي نعيش فيه، العصر الذي نعيش فيه، في هذا الوقت، في هذه الأيام. وهناك يمكنك أن تقول في هذا الوقت، في هذه الأيام، في هذا العصر، في هذا الزمن. أي من هذه العبارات يمكنك استخدامها للإشارة إلى الأيام التي نعيش فيها الآن وكيف أنها تختلف عما كنا نعيشه من قبل أو عن عصور قد مضت. يمكنك أن تقول مثلا: أصبح من الصعب إقامة صداقات حقيقية في هذا الزمن، في هذا العصر، في هذا الوقت، في هذه الأيام، وهكذا. استخدم أي منهما للإشارة إلى الوقت الذي نعيش فيه، في هذا الوقت، في هذه الأيام، في هذا العصر،
في هذا الزمن. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 27 ونود التعليق هنا سريعا على أن رزان عندما أرادت أن تشرح نوع الثياب هي في السطر 26 قالت سروال قصير ولباس صيفي، وبعد ذلك لجأت إلى استخدام اللغة الإنجليزية لشرح مفهوم الثياب فقالت shorts and tank top. وهذا يشير إلى أنه أحيانا لابد من اللجوء إلى تعريب الكلمة أو استخدام الكلمة في اللغة الأخرى، وهذا أيضا في اللغة العربية. فمثلا كلمة جلباب باللغة العربية عندما تقول أن الرجل كان يرتدي الجلباب، فهذا مفهوم ليس موجود في الإنجليزية. أحيانا تصفه بأنه قميص طويل أو ما إلى ذلك، ولكن لابد من استخدام الكلمة في اللغة التي استعارت منها الكلمة لشرح المفهوم، وهذا واضح في السطر 27. في السطر 35 نرى كيف استخدمت رزان مرة أخرى كلمة لأن لذكر السبب. فالسيدة سألتها هل أنت ترتدين غطاء الرأس لأن ليس لديك شعر؟ فهي تستخدم مرة أخرى لأن لذكر السبب، وكنا قد أشرنا إلى ذلك في هذا الفيديو سابقا، ولكن وددت التأكيد على على استخدام هذه الكلمة، فهذا مثال آخر. في السطر 38 تقول رزان أحب. في السطر 38 تقول رزان ولكن لا أستطيع، لا أحب أن أريه إلى كل الناس. ونود الإشارة هنا إلى أن الفعل يحب يليه المصدر، سواء ما إذا كان المصدر الصريح أو المصدر المؤول. أحب المذاكرة أو أحب أن أذاكر، كلاهما صحيح وأحد الأفعال التي يليها المصدر. في السطر 41 تقول رزان لأنني أخفي هذه الأمور الجمالية في جسمي وشعري، وهذه الأمور كلها أخفيها وأخبئها فقط لزوجي. تستخدم رزان هنا كلمة فقط للتخصيص، فهي تقول أن هذا الأمر يخص زوجي فقط، فتقول فقط لزوجي. ويمكنك أن تستخدم كلمة فقط لتخصيص أمر ما لشيء محدد، ويمكنك كذلك أن تستخدم كلمة فحسب، فقط أو فحسب كلاهما صحيح. فمثلا يمكنك أن تقول أنا أقرأ فقط للاستمتاع، أو أنا أقرأ للاستمتاع فحسب. أنا أقرأ فقط للاستمتاع، أو أنا أقرأ للاستمتاع فحسب. وكما ترى هنا يمكنك أن تستخدم فقط قبل المصدر أو بعد المصدر. أنا أقرأ فقط للاستمتاع أو أقرأ للاستمتاع فقط. يمكنك أن تستخدم فقط قبل المصدر أو بعد المصدر، ولكن فحسب لابد وأن تأتي في نهاية الجملة، فتقول أنا أقرأ للاستمتاع فحسب، وليس أنا أقرأ فحسب للاستمتاع. يختلف المعنى هنا، فلا بد من ذكر فحسب في نهاية الجملة، ولكن فقط قد تأتي قبل المصدر أو بعد المصدر. أنا أكتب فقط الأفكار الهامة، أو أنا أكتب الأفكار الهامة فقط. لا يلزمك أن تستخدم المصدر، ولكن قد تأتي فقط بعد الفعل أو في نهاية الجملة، ولكن فحسب لا بد وأن تأتي في نهاية الجملة. أنا أكتب فقط الأفكار الهامة، أنا أكتب الأفكار الهامة فقط، أنا أكتب الأفكار الهامة فحسب، ولكن لا يمكنك أن تقول أنا أكتب فحسب الأفكار الهامة. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قالته رزان بشأن الحجاب وخبرتها مع الحجاب في أمريكا. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. ألقاكم في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.